اسمعوا، بدي أقول لكم كلمة، حتى ما تاخذونا بعلمكم، وما العلم مش بس اسم. أنا عالم بالاسم، العلم بده أفعال، الدين بده أفعال، بده تضحية، بده تضحية. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك إيش؟ الجنة حفت بالمكاره. بدك الجنة بدون ما تدفع ثمن عايش. والله العظيم حرب غزة كشفت أمثالكم الظلمة. إن انتوا سكوتكم قتلنا أكتر من المعاناة اللي احنا بنعاني فيها. انتوا سكوتكم ذبحنا وحرق قلوبنا. انت بس بدك تقول عن حالك عالم في الأمة وانت من مشايخ الأمة، والله إنكم كذابين ومنافقين. ليش؟ الله سبحانه وتعالى قال إيش؟ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. النبي صلى الله عليه وسلم إيش قال لك؟ ما وقر في القلب صدقه العمل.